سلام البنات ومرحبا بكم في قناة ام صفاء ومروه. اليوم ان شاء الله جيت باش غنقدم لكم واحد الحريشه غتسمعوها معنا كطيب في المقله ثقيله، ونبداو على بركة الله. شوفوا المقادير. عندنا 3 الكيسان ديال السميده رقيقه، عندنا كاس ديال الفورص، عندنا 3 المعالق كبار ديال الزيت، عندنا 2 معالق كبار ديال السنيده، عندنا معلقه ديال الخميره المعجونه صغيره، عندنا معلقه ديال الزبده، وعندنا نص معلقه ديال الملحه، وعندنا الزا زهر، وعندنا sachet ديال الخميره وعندنا الماء على حساب الخليط. كنعجنوها، نخلطو غير بشوية وما ندلكو ما والو، غير نخلطوها وتنكوروها ونخلوها واحد شويه، واحد تقريبا 10 دقائق، وتنقرصوها بالسميده ونديروا المقله تسخن ونرشوها بالسميده وكنديروها كطيب ونخلوها تتحمر ونقلبوها على الجهة الاخرى، وبالصحه والراحه.